السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. بغيت نهضر لكم على واحد ال sujet دار بزاف في les réseaux sociaux، les commentaires، واحد يهضر الاخر يتجاوب. Il vaut mieux نجاوبكم خير هكذا باش ما تكسروش لسانكم بزاف. C'est vrai, je suis un papa de trois enfants، ماشي زوج. شفت بلي قالوا لكم كاين غير زوج. لا لا، عندي ثلاثة les enfants. عندي بنت على 8 ans وعندي deux garçons، عندي ايناس، وسيم وانيس. هكذا هكذا كاع على بالكم باش ما تزيد تسقسوش ni à droite ni à gauche. وسمعت تاني باللي j'ai une deuxième femme. انا j'ai une seule femme اللي هي ايمان صحراوي. اي وحده تقول لكم باللي انا مرته، ماشي انا. Passé passé، طلقت وما كتبش ربي وراه المشكل. والله يعاون، الله يعاون. هذه هي، صحة فطوركم.